ازيكم يا جماعة في حلقة جديدة من مغامراتنا في عالم الانمي. النهاردة عنا مغامرة مختلفة جديدة، بس قبل ما نبدأ ما تنساش اللايك والشير، ولو لسه جديد دوس على زر السبسكرايب وفعل الجرس ويلا بينا. بيبدأ الانمي بمجموعة من الرهاين مربوطين وعلى وشهم قناع الجوكر، وبتمشي هارلي وسطهم وتقول لهم مش نفسكم في السفر لعالم مختلف عن عالمنا ده، عالم فيه اكل كويس وموسيقى رائعة وكل حاجة تتمنوها. وفي واحد من الرهاين وهي بتتكلم بيقع القناع من على وشه، فبيقول لها ارحميني وانا هعمل اي حاجة، فبتبص له هارلي بغضب، والجوكر بيكون واقف وبينده على هارلي، فبتجري هارلي في فرح وبتقول لهم هبعتكم للعالم التاني. وبنروح لمشهد تاني في مجموعة من العلماء، واضح انهم بيعملوا اختبار ما. واحد بيقول اتأكدتوا من ضبط المعدات وفحصها، بيرد واحد عليه وبيقول له جاري الفحص واولويتنا هي الطاقة وهنتجاهل اي تسريب بسيط. وبعد ما بيتأكدوا ان كل حاجة تمام بيقولوا للقائدة بتاعتهم ان كل حاجة جاهزة، بتقول لهم ابدأوا العملية، وبتبدأ بوابة تفتح. بنسيبنا من المشهد ده وبنرجع لمشهد تاني، وفي قوات من الشرطه تدخل المكان، وبيدخلوا في محاوله لتحرير الرهاين. واحد من الضباط بيحاول يفك احد الرهاين، وبيكون الرهينه رافض ده وبيشاور له لا، ويبص الضابط فبيلاقي قنبله وبتنفجر القنابل في المكان. وبيبدا الجوكر يعزف على البيانو اللي موجود في عربيته، مبدل الديكسيون ببيانو يعني، وبيمشي في الشارع. بتقول له هارلي كان الموضوع ممتع يا حبيبي، بيقول لها بس دي مجرد البدايه، اعتبريها افتتاحيه عرض. وبنلاقي ان عربيات البوليس بدات تجري وراه، وقدامهم بتقف الشرطه وتقفل عليهم الطريق، فبتقف هارلي ببازوكا وتضرب عليهم. وبيضحك الجوكر وبيطلع سكاكين وبيقطع كيس من الفلوس، وبيقول عالم جديد هو ده هدفي، العالم الحالي قبيح. وهو بيتكلم بيبدا الناس تلم الفلوس اللي وقعت على الارض ويضربوا بعض. وبيكمل الجوكر وبيقول ان الاسوأ من قبح العالم ده هو انه ظالم. نرجع للمختبر والبوابه بتتفتح اكتر بس بتقل تاني، فبتستغرب القائده وبتقول لهم في ايه. بيرد واحد بيقول لها انتاج الطاقه قل، من المتوقع مش تستمر كتير. فبتقول لهم زيدوا الشحن، فبيقول لها بس ده هيجدها. فبترد تقول مش مهتمه لامرها، هي مجرد وسيله لفتح البوابه، زيدوا الشحنه. فبنعرف انهم بيستعملوا حد عشان يفتح لهم البوابه، وبيبقوا مكبلينها وبيزودوا الشحنه عليها. نرجع للجوكر وهو بيسوق سيارته الموسيقيه، بيقول لهارلي ان ده اللي بيفكر فيه اعماق انفسهم، ما في ذلك الناس اللي مستقبلهم مضمون وبياكلوا خير كتير وبيتسلطنوا على اتباعهم الكتير. بتقول له هارلي قصدك انهم عاوزين يروحوا مكان تاني؟ رد قال لها ايوه، عالم جديد. وبتبدا عربيات البوليس تقرب منهم، فبتمسك هارلي مضرب بيسبول وبتبدا تحدف عليهم قنابل وبتفجرهم. وبنرجع للجوكر وهو بيكمل كلامه ان ارواح البشر بتصرخ وبتقول ان دي مش حقيقتي، والسبب ده هغير العالم وهنستخدم كل حاجه عشان نغير العالم ده. وهو بيكمل كلامه وبتوقف هارلي العربيه وبتقول للجوكر خلينا نشرب حاجه، تغيير العالم شغل صعب. تدخل هارلي الكازينو وبترمي فلوس في الجو، فبتلاقي مفيش حد اتفاعل معاها، فبتقول لهم هو احنا في جنازه ولا ايه. وبتروح لعامل البار بتقول له اديني مشروب حلو، وبتساله تقول له فين كيجي، هو اخد اجازه؟ قال لها فقالت له على فكره مفيش حد في الحانه اسمه كيجي. فبيحاول يطلع سلاح فبتضربه على دماغه، وبتقول للجوكر ما يدخلش، وبيكون كل اللي في الحانه الشرطه تقريبا. بنرجع للمختبر والبوابه بتتضاعف، وبيقولوا للقائده لازم نوقف العمليه، بتقول لهم استمروا، ويبدا ضغط البوابه يزيد وبيكسر الازاز. نرجع لهارلي وهي بتنفخ الناس في الحانه، والجوكر بيركب العربيه وبيدوس واحد كان بيضرب عليه نار، وبعد كده بيتفادى قذائف الدبابات وبيهرب. بتقدر هارلي بعد ما تهزم اللي في الحانه تطلع فوق سطح مبنى، وبتكلم الجوكر وتقول له انت فين؟ رد عليا. وهي بتكلمه بتيجي ساموراي مقنعه تحدف سيف على هارلي، فبتتفادى هارلي السيف، وبتنزل الساموراي لهارلي، فبتقول لها هارلي ما اعتقدش اني عملت حاجه تزعل الساموراي، وبتسحب مضرب البيسبول اللي مش عارف كانت حاطاه فين بصراحه، وبيبداوا يتشابكوا مع بعض، وبيطير سلاح هارلي. وهارلي وهي بتتخانق بتقعد تضحك، حرفيا اغبى قتال شفته في عالم الانمي. المهم يعني الساموراي بتغلب هارلي وبتسلمها للشرطه، وبيقول واحد من الجنود انا اسف ان الجوكر هرب مننا. بتقول له هارلي اكيد مفيش حمقى زيكم هيمسكوا حبيبي. بتكمل وتقول استناني يا حبيبي هلاقي طريقه للرجوع ليك. نرجع للمختبر وبتقول القائده اخيرا فتحنا بوابه لعالم تاني. وبعد مرور نص سنه بنروح لارجوس، وهي مكان بيعمل على توحيد الخارقين، وبتدخل القائده جوه، وبيبقى مامور المكان بيقول لها انت اتجنيتي. بتقول له انا اخدت الاذن خلاص. بيقول لها بس دول اكتر اشرار على الكوكب وانا هتحمل كامل اللوم لو حصل اي حاجه. فبتقول له انت بتعلي صوتك عليا. بيقول لها لا طبعا هو انا اقدر. المهم بتقول له افتح الباب، ويفتح الباب على هارلي، وبتكون هارلي قاعده تتفرج على التلفزيون، فبتأمرها الست انها تخرج. بتقول لها هارلي بس انت مش امي. المهم بعد شويه كلام بيسيطروا على هارلي وبياخدوها، وبتقول القائده لمأمور السجن يلا نروح لباقي السجناء. وبنروح لمشهد هارلي بتدخل من بوابه كده، وبعدين بتفتح عينها وبتلاقي جنبها شخص بيقول لها انت صحيتي يا بنت. فبتقول له هارلي ايه القرف ده؟ انا كنت عاوز اصحى النهارده على صوت تويتي، ليه اصحى على وشك المقرف ده؟ فبيقول كويس طلعت مريضه نفسيه. فبيرد واحد قاعد قدامه خلي بالك من الفاظك، ده مش اسلوب كويس تعامل بيه بنت اول مره تشوفها. فبتقول هارلي هو ده وش جميل اصحى عليه. بيقول لهم انتوا مش ملاحظين اي حاجه مميزه في وشي؟ فالاتنين
بتبص بيقول له اللي جنب هارلي انا شايف عينين ومناخير وودنين وبق. بتقول له هارلي انت وسيم بس مش ذوقي. بيقول لهم انتوا مش بتشوفوا افلام. فبترد هارلي وبتقول له انت نجم سينمائي، انا شفت مسلسل جيم اوف ثرونز كله. بتبص هارلي بتلاقي واحد كبير كده مغطي وشه. بتقول ايه مشكله الدب ده؟ انت عورت نفسك وانت بتحلق؟ قال لها انا مش بغلط ابدا، انا لابس كده عشان لو الناس شافت وشي مهمتي هتبوظ. بيرد الراجل اللي جنب هارلي وصدقني ما اعرفش اسمه. بيقول له انت عارف ليه جابونا هنا؟ بيقول له ايوه احنا في مهمه لحفظ السلام. فبيدخل عليهم واحد بيقول لهم ان جه وقت وصلنا، بس قبل ده لازم نسمع كلام القائده بتاعتنا. تظهر على الشاشه وبتقول انكم انتم الخمسه هتشتغلوا مع ادم لانجاز المهمه، ولو نجحتوا فمكافئتكم تخفيف عقوباتكم. ببساطه مهمتكم حمايه جسور الرؤوس اللي مهمه للابحاث واداره الموارد لمنطقه معينه. بيقول لها واحد انت شايفه ان دي ببساطه؟ احنا مش فاهمين حاجه غير احنا ليه هنشتغل ليكي اصلا. بترد تقول له عشان زرعنا كنابل في رقبه كل واحد منكم واقدر افجرها في اي لحظه، غير ان ليها عدد تنازلي برضه، لو ما خدتش اشاره مننا هتتفجر في 72 ساعه. بمعنى اي محاوله للهرب او تجاهل اوامري مش هيبقى غير هلاككم. كله بيتصدم وبتقول لهم نفذوا اوامر ادم. بيقول لهم ادم ادواتكم في الصناديق ورا، غيروا لبسكم واستعدوا للمهمه وما تنسوش موضوع الكنابل ده. بتقول له هارلي انت متاكد؟ تفتكر لو مسكت فيك هتنفجر برضه؟ بيتخض ادم. بتقول له بهزر معاك انت مش ذوقي اصلا. بيسالوا الواد اللي شكله حلو بيقول قالت اننا 5 بس فين الخامس؟ بيقول له ادم انت بتتكلم على ايه؟ الخامس هو. وقبل ما يكمل بينور جهاز الانذار. فبيدخل ادم غرفه القياده بسرعه بيلاقي الازاز مكسور والكابتن ميت وبتقع الطياره بيهم، وبيبقى في فرسان بيقاتلوا وحوش. بيقول واحد فيهم ايه الانفجار ده؟ تعالوا نشوف. بتقوم هارلي تبص على ادم تلاقيه مات. فبتلاقي سكينه في الحيطه فبتقطع الحبل اللي مربوطه بيه وبتقرر تنزل من الطياره لكن بتقع. فبيمسكها زميلها وبنلاقي تحتها فراغ، والواد الوسيم ده بيحول دراعه وبيكسر الباب التاني وبيقول لهم يلا نخرج. بتقول هارلي هو متحول؟ بيقول لها اللي انقذها عشان كده كان مربوط بالجهاز الغريب ده. بيخرجوا هم الاربعه وبنشوف العالم واقف على الهواء حرفيا واقف في السماء وفي تنانين بتطير. وبيقول الواد الوسيم اللي ما نعرفش اسمه لحد دلوقتي ان ده موقع تصوير صعب، انهي استوديو هو المنتج. بتقول هارلي احنا فين؟ هو ده جزء من المهمه؟ بيقول لها ابو قناع ايوه. بتقول لي هارلي فسر لي الامر. مش بيعرف يرد، يعني تقريبا هو ما يعرفش حاجه. بيلاقي خنازير بتهجم عليهم وبيتكلموا. بيقول لهم الواد الوسيم احنا اجانب ومش فاهمينكم، هو فين المنتج بتاع الفيلم ده؟ فبيهجم عليه واحد بالرمح فبيتفاداه وبيقع نقطه دم على هارلي. تضحك هارلي بعد ما يفهموا ان الوضع ده حقيقي وبتقول مش مهم انتم مين وايه العالم ده، مش فارق معايا بس انتوا مش صحابي صح؟ وهي بتضحك. بيطلع قرش من السفينه يهجم على الخنازير واحد ورا التاني، وده بيكون اسمه الملك القرش واللي بالمناسبه ذكاؤه ذكاء طفل لسه بيرضع. بتبدا هارلي وبتضحك تهجم عليهم، وابو قناع اللي بنعرف انه اسمه بيس ميكر او صانع السلام بيهجم عليهم برضه، وبيتحول الواد الوسيم وبيشارك هو كمان، وان بنعرف ان اسمه كلاي فيس يعني وش الطين ده لو الناس اللي مش عارفه يعني. بيشارك خامسهم بقى واللي بيكون اسمه ديد شوت، وبيقول اننا محتاجين نلاقي زعيمهم. فبتقول له هارلي اكيد في الزريبه. فبيرد بيس ميكر ان اكيد اللي شكله وحش هناك ده. فبيطلع فوق جناح الطياره وبيضرب القائد بتاعهم فبيموت وبيهرب باقي الخنازير. وبيجي الفرسان يلاقوا الطياره والقرش اللي بياكل في الخنازير، فبيسحب واحد منهم سيفه وبيضرب عليه ديد شوت طلقه وبيقول له انتوا بتتكلموا لغتنا؟ ده سؤال استنكاري. انتوا كنتوا بتقاتلوا الخنازير دي وان القرش ده في صفنا. فمش بيفهم الفارس حاجه فبيستدعي سيفه بحركه سحريه. فبتقول له هالي هو ده سحر ولا حركه مهاره؟ بيقطع كلامها كلاي فيس وبيقول انا فهمت اهدوا. وبيقرب من الفارس وبيقول له احنا جينا بسلام وبيضحك كده وبيفرح. فبتقول له هارلي مالك ايه اللي حصل لك؟ بيقول لها انت مش فاهمه، بصوا حواليكم في تنانين وعفاريت وحرب بالسيوف، ده غير السحر كاننا في مغامره اليس في بلاد العجائب، شكلنا في عالم اخر. بيكمل كلاي فيس كلامه وبيقول للفرسان معاكم المحاربين اللي جم عالمكم عشان يخلصوكم من الحرب. وبيلاقي نفسه هو واللي معاه بين القضبان. انا حرفيا كمل كلامه في السجن. بنروح لمكان قدام شجره كده، بتقول واحده انا سمعت ان في ناس جم من عالم تاني، اعتقد مش هيقدروا يعملوا حاجه صح؟ وبنلمح الساموراي اللي مسكت هارلي في الاول. فيا ترى ايه اللي هيحصل؟ ده اللي هنعرفه الحلقه الجايه. وبس كده، ما تنساش اللايك والشير وسلام.